ارحب بحضراتكم واحد تعليقات وانشطه مؤسسه عالم واحد للتنميه تعاون مع بالتعاون مع مؤسسه كونراد أديناور الالمانيه. الحقيقه احنا واحده لا شوف حل مشكله الميه. احنا عندنا واحده من الوحدات المتخصصه عارفين احنا دايما عندنا وحده التفكير السياسي للمراه، وحده حريه الراي والتعبير، ثم وحده التوعيه الانتخابيه، واخيرا وحده الدراسات الديمقراطيه وحقوق الانسان. هذه الوحده اللي بنفخر دايما بتستضيف المتخصصين في المجتمع المصري كان في مستوياته سواء السياسيه او الحقوقيه او الاجتماعيه. الجدل المره دي واضح ان هو يعني واسع، واحنا وفقنا في اختيار الموضوع لحد كبير. هذا الحشد من المهتمين المنتظرين لغايه تقريبا الساعه 7:15 بنعتذر عن التاخير ده. انتوا عارفين ان المرور في العاصمه شكله علينا كلنا علينا كلنا. انا متذكر مع حضراتكم لو احنا كنا العقد هذه الورشه في الثمانينات كان يبقى الجدل السائر حوالين الحجاب. هل يبقى فيه حجاب ولا ما يبقاش فيه حجاب؟ لكن النهارده الامر مختلف، ان احنا الموقف اللي اتحط فيه فضيله شيخ الازهر هو اللي اثار هذه المسائل الجدليه، وربما رد على الطفله الصغيره في مرحله ابتدائيه اثار تعاطف كبير مع الطفله على حساب الموضوع. الامر اللي من شأنه ان بعض القوى السياسيه المختلفه والجماعات الاصوليه في المجتمع المصري تقفز الى المشهد الاعلامي مره اخرى من خلال اصدار عدد من التصريحات الصحفيه. والسماء الفضائي في مصر واسع جدا، والاعلام الجديده والنيو ميديا ايضا تناولت هذه الفكره بطرق مختلفه. عشان كده احنا دعينا الساده الضيوف اللي بشكرهم جميعا، بشكر الدكتور يحيى الجمل والدكتور رزينه، الاستاذ نجاة، الاستاذ حافظ ابو سعد والاستاذ حافظ المرازي. هكذا تعودنا على هذا المستوى من الضيوف من الترتيب. انا بدعو حضراتكم ان شكل الورشه او الندوه النهارده يكون مختلف، يعني من الجمهور للمتحدثين اكثر منه ان احنا نلقي كلمات وننتظر الاسئله على هذه الكلمات، لان الموضوع تفاعلي ما بين المجتمع المصري. انا بشكر حضراتكم كما بشكر ايضا زملائنا في مؤسسه كونراد أديناور الالمانيه. الاستاذه اماني بكل الفخر تدير هذه الجلسه. خش علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا النهارده هنتكلم عن موضوع الحقيقه بحثا، ولكن اعتقد انه الجلسه دي ستحمل الجديد والكثير ليقال، لانه احنا النهارده الحقيقه يعني انا شخصيا متشرفه جدا بجلوسي جنب اساتذتي في مختلف المجالات، في القانون، في المجتمع المدني، في الدين، في كذا وكذا وكذا، وفي الاعلام كمان. فالنهارده انا جوايا مجموعه اسئله، يعني انا مش عايزه اتكلم في موضوع انه النقاب فرض ولا مش فرض، يعني لانه اتقال كتير ان هو مش فرض، لكن انا يعني عايز اتكلم في درجه الثقافه اللي وصلت للبنت ان هي عوره، ان هي لازم تتغطى. يعني هل ده بسبب الفقر؟ هل بسبب عدم الامان؟ هل بسبب احساسنا ان الدنيا ما فيهاش فايده فلازم ندور على الاخره؟ هل هو تحايل؟ هل هو يأس؟ هل هو ثقافه البنت بتشربها من وهي صغيره، والراجل كمان اللي بيفرض عليها هذا الرداء بيشربها معاها من اعلام، من تعليم، من مد او غيره في المجتمع المصري. النهارده شفت خبر في الوكاله عن انه التلفزيونات مش هتسجل حاجه. النهارده جاني خبر على الوكاله انه في برلمانيين في الكويت طلبوا النائبات الكويتيات الغير محجبات بالاستقاله من البرلمان، والمحوا انه اي امراه في منصب عليها الاستقاله، لانه هذا الرداء الذي يلزمه الدين وانها دوله اسلاميه، فبالتالي مهما كانت المراه في منصب يا تتحجب يا تسيب المنصب. في السودان سمعنا عن
الفضيحه بتاعت لبنى احمد حسين انهم يقولوا ان هي لابسه بنطلون فتجلد وتدفع غرامه وتعتذر عن هذا الزي المخالف، رغم انه لبنى حتى احنا كلنا شفناها وشفنا لبسها ما فيش كذا. في الصومال سمعنا عن المتطرفين بيعملوا ايه في الستات هناك، واللبس اللي بيفرضوه عليهم اللي هو الحجاب كما يريدون هم وليس حتى الحجاب الشرعي. فهل احنا في الطريق لكده؟ وهل مصر فعلا دولة مدنية ولا دولة دينية؟ يعني إذا كانت مصر دولة مدنية بجد، إيه المانع إن هي تلغي هذا الزي؟ وهل من حق الحكومة المصرية إن هي تعمل ده ولا مش من حقه؟ وزي ما هم المنقبات بيقولوا ان ان دي حريه شخصيه، احنا ما منعناش الستات ان هي تلبس مايوز على اعتبار انه كل الستات ماشيين في الشارع بمايوهات يعني، فهل دي فعلا حريه شخصيه ولا مش حريه شخصيه؟ هل الدوله تقدر تعمل حاجه ثانيه، خصوصا ان هي يعني احنا عندنا من سنه واكثر القانون البث الفضائي، كلنا اعترضنا على اعتبار انه هذا القانون هيمنع الحريات، لكن الدوله ليه ما استغلتوش ان هي تسيطر على القنوات المتطرفه فعلا؟ يعني اذا كانت الدوله فعلا دوله مدنيه ليه ما عملتش ده؟ وكمان انه المشكله بتاعت النقابه الاخيره مع فضيله شيخ الازهر ادت الفرصه بشكل كبير جدا جماعه الاخوان المسلمين للظهور من جديد على السطح وبهذه الكثافه. فليه الدوله المصريه اتعاملت مع الموضوع بسيف الحياء؟ يعني وزير التعليم العالي طلع قال انه في مصايب وكوارث بتحصل في المدينه الجامعيه نتيجه انه في ولاد بيلبسوا هذا النقاب وبيدخلوا المدينه الجامعيه وبيروحوا الجامعه على اعتبارهم بنات وبيعملوا وبيخلوا، ومع ذلك لما جه منع النقاب منع البنات انهم يدخلوا بس في المدينه الجامعيه، لكن ما منعوش مثلا في الجامعه. وزير التعليم ما منعش هذا الرداء من المدارس، يعني مش عارفه البنت اللي عندها 12 13 سنه ايه الجميل فيها لدرجه ان هي لازم تخبيه يعني او ايه الثقافه دي ان انا فتنه ومثيره ومصيبه ان ظهرت للناس او انه حد شافني على اعتباري بهذا الضعف او اللي قدامي بهذا الضعف. الحاجه الثانيه يعني اذا كنا كلنا او على مش كلنا احنا يعني مش الفتيات لكن المنتمين للمؤسسات التعليميه والمؤسسات الدينيه والمجتمع المدني والمثقفين والمفكرين ومن كافه المؤسسات بيقولوا انه هذه الثقافه التي تحرم المراه وتفرض عليها اشياء وتدعم افكار هدامه للمجتمع، ايه المانع انه يتم يعني تكوين شبكه من كل الجهات الإعلامية والثقافية والدينية التي تعيد صياغة العقل الذي يشكل الآن في القنوات المتطرفة أو من الإعلام المتطرف أو من الجماعات الدينية المتطرفة؟ هل إحنا في طريقنا إن إحنا نكون زي السودان والكويت والصومال وكذا وكذا؟ الصورة رايحة لفين يعني؟ هل إحنا الصورة أكثر قتامة ولا النقاش اللي حاصل ده هيخلي مزيد من الإضاءة على مشكلات ممكن تكون بتهدد المجتمع وأمنه؟ أنا مستنية أسمع الإجابات من الأساتذة ومن حضراتكم لو في مشاركة، وشكرا. هنبدأ دكتور يحيى الجمل الفقيه القانوني يكلم يعني مش هنفرض يكلمنا في ايه بس عن رأيه في المشكلة. شكرا جزيلا، وانا بشكر منظمين الندوة واللي دعوني للحديث في الندوة. الحقيقة انا هطرح شوية تساؤلات. فين المجتمعات التي قدمت للبشرية كبشرية كلها، الإنسان كإنسان، وسائل التقدم ووسائل الازدهار، وخلاته يركب عربية وخلاته يفول يبضح الصوت وخلاته يعالج عينيه ويعالج الكلى ويعالج البروستاتا؟ فين هذه المجتمعات؟ وإحنا منها فين؟ يعني هل إحنا مجتمع منتج؟ هل احنا مجتمع بيضيف الى البشريه ولا عالة على البشريه؟ وهل البشريه عباره عن جسد امراه يثير للغرائز وبس، ولا البشريه فيها راجل وست؟ وزي الراجل زي الست ممكن تبقى مثيره، الراجل ممكن يبقى مثير. طب ليه ما بنقولش للراجل اتنيل على يعني من فوق لتحت ويمشي بالسواد اللي انت ماشي عشان تمشي هي بيه وانت تمشي بيه، ويبقى